Tout le monde monsieur بوضياف، كاين الفقراء، ما كان هايليك ولاش السيد هايليك اللي راه ما عندهاش. اصبر. l'Algérie تاع مليار 900 مليار دولار، هذه راه ما كانش. ولاش طيب؟ ايه زعفان زعفان، نحب بلادي نحبها، لا لا نحبها، mais بصح كي تجي لازم تجي كذا queue de poisson باش واحد ما يشوفكش. اروح نقول لك. كي يشوفك واحد هاوليك les drapeaux هنايا الشتاء. وانا بغيت تخدم على وجه ربي يحاسبك ربي يوم القيامة. كي تروح l'hôpital mais يبقى واحد يسمع بك، روح queue de poisson.